السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. طبعا اليوم إن شاء الله رح نقوم بعمل الماتيريال الخاص بتصميم واجهة مطبخ، رح نقوم بتطبيق الماتيريال على كافة المخطط بالكامل. فمن غير ما نطول عليكم خلينا ننتقل لبرنامج ال 3 دي ماكس ونقوم بتطبيق الماتيريال على باقي الرسم. طيب احنا أول إشي طبعا قبل ما نبلش لازم نختار الرندر أو محرك الرندر اللي احنا بدنا نشتغل عليه. فبنروح على رندر، نختار رندر سيت اب، نختار رندر كورونا، بعدين بنسكر الرندر سيت اب، نعمل حرف الام واللي هي الماتيريال، بضغط من الفيزيكال ماتيريال، بختار كورونا ماتيريال. الان احنا بدنا لون الدرفات يكون تقريبا لون البيج، تقريبا بهذا اللون تقريبا او بهذا التدرج. نعمل اوكي، نعمل ريفليكشن، نعمل 1، كلوز لاين نص. الآن بحدد على الدرفات مع الكنترول. طبعا أول إشي بضغط على الشكل من تحت، بعدين نعمل جروب اوبن، بضغط على الدرفات بهاي الطريقة، بعدين بضغط على اللون، بحكي له assign، صار عنا لون الدرفات بهاي الطريقة. الآن احنا في عنا اللون الأسود، فكمان مرة بضغط على فيزيكال ماتيريال، كورونا ماتيريال، راح نختار اللون الأسود، الرفليكشن راح يكون 1، كلوز لاين يكون نص. بضغط على اللون الأسود أو المكعب اللي موجود عليه الدرفات وبنحكي له assign. تمام. كمان عنا الجزء السفلي من الشكل نحكي له كمان assign، وأيضا الجزء اللي في الأسفل كمان نحكي له assign. هيك تقريبا اللون الأسود تمام، مش بحاجة لإله. الآن إحنا بحاجة إن نرجع للون الأصفر أو اللون البيج، ونضغط على السطحين، السطح العلوي والسفلي، بعدين نحكي له assign للون البيج. تمام. الآن إحنا رح نيجي على الرخام. من الرخام رح نختار فيزيكال ماتيريال، نختار كورونا ماتيريال. المرة هاي إحنا رح نختار صورة للماتيريال، نختار البيت ماب، نشوف محل ما نزلنا الصورة رح نضغط على هاي الصورة. طبعا بإمكانكم تختاروا انتو مكان الصورة، او بإمكانكم يعني تنزلوا الصورة من الانترنت، بس تأكدوا انها تكون الصورة عالية الجودة، يعني تكون 2K اقل اشي. الآن بعد ما حددت على الصورة بعمل assign material، بعدين بنتقل الى UVW map عشان نظبط القياسات. نختار البوكس تقريبا تكون، نعمل 1 ب1 ب1 بهاي الطريقة. طبعا لازم يكون في إلها لمعة، فعشان هيك احنا رح نقوم بعمل لمعة لإلها أو لمعة بسيطة. فنرجع للديفولت، نختار ريفليكشن، نعمل 1، كلوز لاين رح يكون خفيف تقريبا 6 بهاي الطريقة. فقط بدنا ننزل شوي من UVW map، نخليها نص بنص بنص. اوكي، هيك اتوقع افضل. الان بنيجي للرخام اللي عنا. الرخام كمان من الماتيريال نعطيها نفس الماتيريال، بنضغط على شو ماتيريال، بعدين برجع على الشكل اللي عنا، نعمل كوبي ل UVW map، برجع للشكل اللي عندي، بحوله convert to editable poly، بعدين بنعمل paste instance بهاي الطريقة. الآن احنا رح نقوم بعمل الجدران. الجدران بكل بساطة إذا أنتم بتلاحظوا
متصلة مع الأرضية. فأنا هون بحاجة إني أفصل الجدران عن الأرضية. بكل بساطة بضغط من الإليمنت، بحدد على الجدران بالكامل، بعمل كنترول A، بعدين من البوليجون بحدد فقط على الشكل اللي عندي أو سطح الأرضية. بعدين نحكي لها دي اتاتش، نعمل دي اتاتش. والسبب هو اني انا بدي افصل زي ما حكينا الارضية عن باقي الجدران. تمام. الان بعد ما فصلنا الارضية عن باقي الجدران، انا راح اضغط على الجدران واعمل open corona material، مكتبة الماتيريال. ننزل الى الستون او الوولز اللي هي الجدران، منشوف ايش في عنا جدران او ماتيريال. ننتقل الى الستون، في عنا هاي الماتيريال، بعمل رايت كليك وبعمل assign select object. على طول رح نشوف انه نلاحظ انه بلش يقوم بعمل الماتيريال، تطبيق الماتيريال. برجع على ماتيريال الرخام، بعمل رايت كليك، نعمل كوبي، بعمل بيست للشكل اللي عنا. بهاي الطريقة. من البوكس ننزل نحكي له real world map، real world map size. اوكي، زي ما انتم ملاحظين اعطاني خامة بهاي الطريقة. تمام. الآن بتضل عنا فقط الأرضية زي ما حكينا احنا قمنا بفصلها. بضغط على الأرضية، برجع على ماتيريال، مكتبة الماتيريال، بختار لون الرخام، بعمل رايت كليك، نحكي له assign selected object بهاي الطريقة. بعدين كالعادة نعمل paste instance لل UVW map، وبننزل إلى real world بهاي الطريقة. تمام. نرجع للكاميرا. هيك طلع عنا الشكل، وقمنا بعمل باقي الماتيريال. زي ما انتم ملاحظين بكل سهولة قمنا بتطبيق جميع الماتيريال الخاصة بالمطبخ. بس زي ما شفتوا قمنا بتطبيق الماتيريال بكل سهولة على الرسمة بالكامل. إن شاء الله بالحلقة الجاية رح نقوم بعمل الإضاءات، كافة الإضاءات الموجودة بالرسمة. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير، سبسكرايب القناة، ونشوفكم إن شاء الله فيديو جديد. سلام.